لك أخي طول مالي أنا بهالبلد، إن كنت أنا وإن كنت أنت نفس الشي، رح نضلنا تعبانين. قد ما ضاقت قد ما ضاقت إلا ما تفرج. صار لي عمر عم أقول هالكلمة، وكل مالها لأسوأ، كل مالها لأسوأ. أنا بقول بتفرج بتفرج، وكل مالها لأسوأ، كل مالها لأسوأ. حط أملك بالله. ونعم بالله. أصلك أخي شو بدنا نكفي عمرنا هيك؟ بركي صار عمرنا 80 سنة و90 سنة، وبركي عشنا لل100 نقضيه بهالبلد. أخي ما رح تزبط معي، أنا إذا ما طلعت برا البلد ما رح تزبط معي. طول بالك يا ابن الحلال، هذا كاس على كل الناس. البلاد برا أحسن على أساس يعني. أخي بكفي تشبع لقمة الخبز. بس اسمك غريب. يعني هون شو؟ أخي طول مالك بهالبلد، عيشتك بهالبلد هي الغربة بذاتها. لك أخي والله الغربة صعبة. صعبة؟ أنت مالك حاسس فيها ولا عشت برات بلدك. أنا عشت وبعرف شو الغربة وبعرف الزلم بتبعت بلدك وما بتلاقي. هلا أنت شو قررت بالنهاية؟ بدك تسافر ولا بدك تضل بهالبلد؟ إذا بقول لك بدي سافر والله العظيم صعب، هلا هي صعبة لك أخي. وإذا بقول لك حاصل تم بهالبلد بكون عم بكذب عليك، مالي عرفان راسي على أي مخدة. أي زمن وأي حضن راح يمحي هالدمع.